الرحيم. اهلا بيكم في القناه. النهارده ان شاء الله هتكون اول حلقه عن اسس الاختيار. اسس اختيار للطيور، الصفات المميزه للطيور اللي بنختار على اساسها، الاسس اللي اتعلمناها من هواة كتير محترمين داخل مصر، ومقالات كتير لهواة اجانب محترفين. ان شاء الله الكل يستفيد بالمعلومات دي وتكون نافعه للناس باذن الله. المعلومه الاولى والاساسيه بالنسبه لنا هي تأصيلة الطير. العيله اللي الطير بينحدر منها لازم تكون العيله كلها بتكسب كويس. مش هتقدر تنتج طير بيكسب كويس من عيله مش بتكسب كويس. لازم تكون عارف تأصيلة الطير كويس، ابو الطير كسبان ايه، ام الطير العيله بتاعتهم فيهم طير مين اساسي معروف ان هو بريدر كويس بينتج حمام كويس وحمام بيكسب. المعلومه الثانيه هقدمها لكم على طير من افضل الطيور عندنا في لفت الانتاج، حفيد اولمبيك نيلز ابن انطونيو مباشر. المعلومه الثانيه هي الكاريزما بتاعت الطير والفيتاليتي، الحيويه والشخصيه بتاعت الطير في ايدك. لما تمسك الطير لازم يبص في كل مكان كده ويكون عاوز يخرج من ايدك، مش عاوز يسيبك تفضل ماسكه. الطير في الايد لازم يتحرك وبيبص في كل مكان وعاوز نسيبه. دي الكاريزما والفيتاليتي. والفيتاليتي بتاعت الطير ان هو طير صحته كويسه، الحيويه بتاعته كويسه، عنده نشاط. واحد المعلومات اللي بتاكد دي معلومه من بيتر دي ويرد ابو الدكتور هنك دي ويرد، ان انت لما تشد مناخير الطير كده الطير بيحاول يشدها منك مش بيسيبها في ايدك. المعلومه الثالثه هي معلومه الاتزان او البالانس. جسم الطير لازم يكون متزن متناسق مع بعضه. ظهر الطير مثلا زي ما احنا شايفين كده يكون متزن مع جسمه، يكون تحس ان هو كتله واحده، مفيش انفصال بين ديل الطير وجسم الطير. مش شرط ديل الطير يبقى نازل لتحت قوي، مش شرط يكون ديل قوي، لكن المهم يكون متزن، لا بيروح يمين ولا شمال، في اتزان في ديل الطير. كمان جسم الطير كله تحسه كتله واحده، مفيش فيه انفصال، لا الديل منفصل عن الجسم ولا تحس ان الرقبه كمان منفصله عن جسم الطير. المعلومه الرابعه عندنا خاصه بريش الطير عموما. لازم ريش الجسم كله يكون كثيف، ريش كتير. كمان الريش يكون ناعم، سلكي فيذر، يكون الريش ناعم خالص، ما يكونش ريش خشن. الريشه الواحده كمان نفسها يكون سمكها كبير، سمك الريشه نفسها كبير، ويكون الريش ناعم. بينا لحضراتكم على طير من الطيور المهمه جدا، ابن مباشر لمستر ويموس، 4 مرات اولمبياد 003 في تفصيله واحده. اخوات الطير واولاد اخوات الطير اوائل ما شاء الله. المعلومه الخامسه خاصه بالجناح. الطير طبعا متبهدل لانه كان بيفرخ. الجناح احنا بنقسمه لجناح داخلي وجناح خارجي. الجناح الداخلي ال10 ريشات الداخليين، ودول لازم يكون فيهم الصفات الاتيه. اول حاجه لازم يكونوا اقصر من الجناح الخارجي، في فرق بين ال10 الدواخل وال10 الخوارج. تاني حاجه يكونوا فيهم سماكه، لما ترفع كتف الطير من جوه كده بصبعك الصغير يكون فيه سمك. تالت حاجه بالنسبه لعظمه الطير الداخليه الفوري ارم تكون قصيره قدر الامكان، بحيث انك اقصى حاجه تقدر تدخل صابع واحد بينها وبين الجسم. والمعلومه دي اخدناها من كوين مندرهود. بالنسبه لجناح الطير الخارجي فلازم يكون في فنتيليشن كويس بين الريش، في فرق بين الريش وبعضه، ويكون الريش متساوي مع بعضه من قدام. طبعا بنتكلم عن الحمام القصير والمتوسط، مش بنتكلم عن الحمام الطويل، لان في اعتقادنا ان هو ملوش فايده داخل مصر قوي. كمان المعلومه الاخيره ان يكون الجاب بين الريشه السادسه والسابعه يكون في جاب كبيره، دي بتدي فرصه اكتر للطير في الفوز وبتميز الحمام اللي بيكسب كويس جدا. كثافه الريش من الداخل، قصر العظم، قصر الريش الداخلي عن الريش الخارجي، والفنتيليشن اللي في الريش الخارجي اخر 3 أو 4 ريشات. المعلومه السادسه معانا خاصه بعضلات الطير. صعب شويه على حد مبتدئ انه يقدر يلاحظها، لكن لما بتمسك طيور كويسه فيها الصفه وطيور ما فيهاش صفه بتقدر تميزها. باطراف صوابعك هتحطها جنب عظمه الطير بالظبط، باينه شويه في الطير ده ما شاء الله من غير ما نحسها. بتحط اطراف صوابعك جنب عظمه الطير بالظبط وبتغمض عينك وبتبدا تحس فايبريشن عالي جدا في الطير ما شاء الله. من الطيور المميزه جدا، ودي صفه مميزه للحمام
السريع واللي بيقدر يطير مسافة أقوى. الاستامينا وقوة العضلات بتدي للطير القدرة إن هو يطير مسافة أكبر. المعلومة السابعة عندنا هي بالنسبة للطير من تحت برضو، عظمة الطير اللي تحت تكون قصيرة قدر الإمكان وتكون مسحوبة زي القارب، من قدام عالي ومن ورا بيبدأ يطلع لفوق ينخفض كده. المعلومة الثامنة والأخيرة، دي طيرة شابة بنت الميس كانيبال، حفيدة الكانيبال وحفيدة جيرسون، طير أولمبياد. أبوها حفيد 843 أول على 22,000 وأول أولمبياد. طيرة ما شاء الله من أصول قوية. المعلومة الثامنة خاصة بذور الطير إن شاء الله، إن ذور الطير يكون عميق وضيق. دي معلومة مميزة للحمام اللي بيقدر يطير مسافات كبيرة عن الحمام فوق ال 300 كيلو. المعلومة التاسعة، دي طيرة شابة بنت الميس كانيبال، حفيدة 843 أول على 22,000 وأول أولمبياد. طيرة ما شاء الله من أصول قوية. المعلومة الثامنة خاصة بذور الطير إن ذور الطير يكون عميق وضيق. دي معلومة مميزة للحمام اللي بيقدر يطير مسافات المعلومة الثامنة والأخيرة، دي طيرة شابة بنت الميس كانيبال، حفيدة الكانيبال وحفيدة جيرسون، طير أولمبياد. أبوها حفيد 843 أول على 22,000 وأول أولمبياد. طيرة ما شاء الله من أصول قوية. المعلومة الثامنة خاصة بذور الطير إن شاء الله، إن ذور الطير يكون عميق وضيق. دي معلومة مميزة للحمام اللي بيقدر يطير مسافات كبيرة عن الحمام فوق ال 300 كيلو.